مرحبا. اهلا وسهلا، تفضل. بدي اسالك سؤال. اكيد. هلا انا شفتك على التيك توك كذا مرة دق اسم الفنان الشامي على رقبتك، شو سر انه دق اسمه على رقبتك؟ وليش؟ بس قرب فرجيني اياه. هلا هو السر الوحيد دقيت اسم الشامي. الشامي فهم جيلنا صح، وصلنا للقمة، يعني أرجى العالم إنه مين شعب السوري، إنه هو سوري، تمام؟ فأنا من محبتي له ومحبة إنه هو من جيلنا وصل جيلنا للقمة، رحت دقيت اسمه، شي رمزي، انتبه، شي رمزي لإلي، إنه أنا أتذكر هذا الشاب إنه كان بظهرنا، كان معنا، كان بجيلنا، فهمنا صح، فهم جيلنا صح، كرمال هيك حطيت اسم الشامي هون على رقبتي، شي رمزي لإلي عشان على طول اتذكره لبعدين انه هذا الفنان كان فناني بيوم من الايام، يوم طفولتي انا. هاي. شو بتحب توجه كلمة للشامي؟ قول على الكاميرا. بحب وصل فكرة للشامي انه نحن بنحبه ونحن على طول معه، حب وحنان. تحياتنا للشامي، حب وحنان.